تهلا. اختصاصي خالي تيش تصويره عمر، اختصاصي من تصويره. برد بك چیکار بابا رو بده اونی بابا رو اونی. ايوه اونی. اواجه آمد شیخ شبابه. ايش داری اوروبا اوروبا سي ماري بيري تاتيل بر بنيري. انا متر داره اوروبا تمرين. السلام عليكم، السلام عليكم أيها الأصدقاء والأحباء، تحية طيبة لكم أينما كنتم. نحن هون مدينة حاسي فدول، طريق سيد العجال حاسي فدول. هذاك هو الطريق حاسي فدول وسيد العجال. اليوم 15 رمضان 6 أبريل 2023، 6 من شهر نيسان شهر الرابع 2023، يوم خميس الساعة 1:30 تقريبا ظهر. نحن هون في عمل جديد، ادعوا لنا بالتوفيق والتيسير، ربي يوفقكم وييسر لكم جميعا ان شاء الله. تحية طيبة لكم اينما كنتم. كاميرا وعاقب، هذاك هو الطريق سيد العجال حاسي فدول، طريق مسيلة تيار، هذا هو. نحن هون في عمل جديد. الله يبارك، الصندة راهي تخدم ما شاء الله، ربي يرزق الجميع ويرزقنا ويوفق الجميع ويوفقنا إن شاء الله. نحن هون في عمل جديد. مرحبا جوار الشباب، دوست هوال مری احباب جیران گندی، مرحبا جوار گشکیان را وام لفي دركي سري حاسي فدول وسيدي عجال، ما بين حاسي فدول وسيدي عجال بلا كيف كولنا. حاج محمد ميساني، ميساني معروف الجزائر، اول يقدم مريش كانت شغله تقريبا الجزائر ميسانية ميركي معروفة. ام جورا بلاد كولنا بر 2 سال لیوان بر موا بیرا کولا غرزه سر حجز بو کانیویر و عزای خارزد کولا ویدیو که میل ور که بر هی جماعت بسار بو. ما 2 سال لیوان بر سر سال کولا سر سال 2021 تقریبا سر سال 2021 ما بر و بیرا کولا سر د غرزه حجبونی ما بر دابون. اینا میگن رزقت خاچه کریه و شباب آمد و عبدالله احمدی خمسی و آمد و آتنه بیره تمام دکنه. آنها هم دکلنا و خط ترین چه کرنه، ترین دبرا داره ته داره مسیله داره شرقش تس مسيل تا خط الترين و سكة القطار. هذا يجي من الغرب يروح للشرق، من تسمسيل تيارت يروح للمسيلة، هذا هو سكة القطار، يفوت من القطار. واشتا فاريات ترين يا وفاني الزفتة وهني ودي الزفتة وفاني جبورينا 12 وصف بورينا 5 متر و 5 مترونه، هر وصلك 5 متره 7 متره تقريبا ورقة 5 متر و 12 وصل 6 متره و 12 جي مترونه 7 و 2 مترونه با بورينا. فلا عرضه دانينه بوري 32 و 28 كريبيني عادي نفده هنا. هذا خالد توفيق جيش كان ما هو تفدجي ان شاء الله دعاج مره بكن، الله يسر امور الجميع ويسر معانا ان شاء الله، دعونا بالتوفيق. رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. اليوم 15 رمضان مثل ما قلنا لكم، اليوم 6 شهر من 6 شهر افريل 2023، يوم الخميس ظهر تقريبا. السلام عليكم. ئیرۆ شەشی مەهێ چوارانە 2023 ریا پێنجشەممە نیمە نیڤرۆیە 15 روجیه، ئیرۆ 15 روجی دارنه عاقبت ال 15 ماهی بیجی. كل عام وانتم بخير، رمضان كريم. السلام عليكم.